واخيرا الاهلي خد الكاس. انا عايز اقول لكم معلومه بسيطه بس، ان امبارح في وقت الماتش مات 150 واحد في ضربه واحده. وبخاطب الناس اللي اتفرجت على الماتش امبارح ونزلت احتفلت وسقفت ان تشجيع الكوره بقى عندهم ادمان، عشان يا عيني مش قادرين يمسكوا نفسهم حتى في الاوقات الصعبه اللي بتمر بيها اخواتنا. فانت بدل وصلت للدرجه دي وبقتش حاسس باي حاجه وعايش لنفسك وشهواتك ورغباتك، فاخر حاجه هقولها لك، وطوا الصوت عشان في ناس بتموت. والله لا ترفع رايات النصر قريبا بإذن الله تعالى، لأن الدين دين الله، ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. الله لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، الله يسمع ويرى سبحانه وتعالى.